السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده جبت لكم حاجة كده عملتها للطيور. كنا مسافرين يومين من فترة، وطبعا انتوا شايفين الحر والجو عامل ازاي، فما كانش ينفع ان انا اسيبهم يعني من غير ما احط لهم مية زيادة عشان يشربوا باستمرار. العلبة اللي بحط لهم فيها مية مثلا او كده، او الحلة او كده، مش كانت هتكفيهم. فجات لي فكرة اعمل لهم زي سقاية من البيت بحاجات من عندك من البيت. جبت جردل، وجوزي ربنا يبارك فيه هو اللي عملها لي. جردل زي ده، و بالغطا بتاعه لازم يكون لي غطا. وجبنا ازازه زي دي كده، دي بحط فيها ميه للطيور، استغنيت عنها مش مشكله. معلش هي شكلها مش نضيف لاني كنت بحط فيها ميه للطيور على طول. بملى بيها ميه يعني. وهنعمل في الجردل ده هنعمل فيه فتحات، زي فتحات كده من الجنب، فتحات من الجنب في الجردل اهي. عملنا فتحات بالحجم ده والمقاس ده عشان الطيور يعني تدخل راسها وتشرب من جوه. والازازه بتروحي جايباها عامله فيها زي خرمين في الرقبه، او يعني خرمين او 4 أو 3 زي ما انت عايزه. وهنشوف دلوقتي عملناها ازاي. ورجعنا لكم تاني يا حبايبي. ملينا الازازه ميه، او حطي ربعها نصها زي ما انت عايزه. خلاص. وهنمسكها وادي غطا الجردل قورته، عملنا فيه فتحه كده كبيره على قد الازازه عشان هنلبسه للازازه اهو زي ما هو بيعمل كده. وبعدين هتمسكي الازازه زي ما انت شايفه كده في الفيديو بالظبط، هتقلبيها في الجردل عادي، ما تقلقيش خالص، الميه هتتقلب بس هتقف لوحديها، لها منسوب معين هتقف عنده اهي زي ما انت شايفه كده. الفراخ والطيور هتشرب، وكل ما الميه تخلص هتنزل لهم من الخروم اللي انت عاملاها في حرف فتحه الازاز بس. وجربتها على فكره، وسافرنا يومين وجيت لقيتها مكفيه الطيور الحمد لله، وعدت على خير. يا رب الفيديو يكون عجبكم. اتمنى اللي يشوف الفيديو ويعجبه يعمل لايك واشتراك في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.